أهلاً بكم جميعاً أصدقائي في هذا فيديو الجديد الممتع كالعادة على قناتكم. أصدقائي الصغار، استعدوا لأننا سننطلق في مغامرة رائعة إلى الغابة، وسوف نتعرف على أصوات الحيوانات. أليس هذا ممتعاً؟ هيا استعدوا للتعرف على أصوات الحيوانات. استمعوا جيداً وحاولوا التعرف على الحيوان من خلال صوته، وفي الأخير أخبروني عدد الحيوانات التي تمكنتم من التعرف عليها. هل أنتم مستعدون؟ هيا لننطلق. أهلاً من جديد، هيا استمعوا لهذا الصوت. من هذا الحيوان صاحب هذا الصوت؟ يا ترى؟ هيا نستمع مرة أخرى. هل عرفتموه؟ أحسنتم، إنه صوت الفيل. صوت الفيل يسمى نهيم، والفيل هو أكبر حيوان بري على وجه الأرض. هل تعلمون أن الفيل يستخدم خرطومه للشرب والأكل وحتى اللعب؟ وأيضاً الأفيال تعيش في مجموعات عائلية وتحب اللعب في الماء، كما أن للأفيال ذاكرة قوية جداً ويمكنها تذكر أماكن المياه والطعام لفترات طويلة. استمعوا لهذا الصوت أيضاً. هل تعرفتم عليه؟ نعم، إنه صوت الأسد. صوت الأسد يسمى الزئير. الأسد هو ملك الغابة وأحد أقوى الحيوانات المفترسة. هل تعلمون أن صوت زئير الأسد يمكن سماعه على بعد 8 كيلومترات؟ وأيضاً الأسود تعتبر الحيوانات الاجتماعية الوحيدة بين القطط الكبيرة. تعيش الأسود في السافانا الأفريقية وتقوم بالصيد جماعة للحصول على الطعام. ماذا عن هذا الصوت؟ استمعوا مرة أخرى وحاولوا التعرف عليه. صحيح، إنه صوت الخروف. صوت الخروف يسمى الثغاء. الخروف يعطينا الصوف الذي نصنع منه الملابس الدافئة. هل رأيتم خروفاً من قبل؟ وأيضاً الخراف تعيش في مجموعات تسمى القطعان وتحب الرعي معاً في الحقول. يبدو أن رحلتنا قد انتهت. أتمنى أنكم قد استمتعتم معي أصدقائي. لا تنسوا أن تخبروني في التعليقات كم حيوانا تعرفتم عليه. إلى اللقاء.